مرحبا صبايا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اليوم رجعت لكم بفيديو جديد. يوم الخميس رح نشوف التنزيلات الإسبانية اللي نازلة من الزيت والمنتجات، فخليكن معي مشان تشوفوا شو هن. فأول شي صبايا نازل عندكم هذا الزيت الإسباني، هذا فيه 3 لتر. طبعا كمان هذا طيب إذا ما بتحبي طعمة المرارة شوي فيها، فيك تخلطيها مع زيت نباتي. فهو سعرها 3 لتر ب19 يورو و99 سنت. طبعا في منها كمية كتيرة لأنه من جديد نازلة يعني. كمان نازل عندكم زيتون الإسباني الأخضر، هذا بيجي مو مكسر مثل المكلس، سعره 4 يورو 99 سنت. وإذا بدك فيكي قنينة صغيرة تاخدي، هذا بيجي 750 ملي لتر. هاي زيت الزيتون سعرها 5 يورو 99 سنت. عندكم هون الترمس، هاد كمان سعرها فيها 870 جرام، سعرها هي مع الأطرميزة طبعا، سعرها 2 يورو 49 سنت. وفي عندكم هون هاي بتجي الأرضي جاهزة هيك بالعلب، سعرها يورو 99 سنت. عندكم هيك سناكات تشكيلة، كمان الكيس بيجي يورو 99 سنت. وعندكم كمان البزر دوار الشمس الكيس 99 سنت. كمان عندكم الحمص المسلوق الجاهز، هذا حمص جاهز مسلوق، سعره الأطرميزة يورو 19 سنت. كمان عندكم هيك شي، هذا بيجي تمر مع اللوز، سعرها كمان يورو 99. في عندكم تمر مع اللوز، هذا بيجي تمر مع اللوز، هذا بيجي تين مجفف مع اللوز، هذا بيجي تمر مع الجوز، وسعرها كمان يورو 99 سنت. كل هذا العسل كمان صبايا، هذا سعره 4 يورو، بس على الليدل بلوس بتاخديه ب3 يورو. في هاد كمان غير نوع، فما بعرف شو في فرق بيناتهم. وعندكم هذا البسكوت عندها ديليجا، هاي ما فيها شي، هاي فيها دهون نباتية، وسعرها 2 يورو 39 سنت. عندكم هون الغزلة، بس هاي الغزلة قديش غالية، سعرها يورو 99 سنت. عندكم هذا البسكوت السادة كمان كتير طيب، هذا سعره يورو 99 سنت، فيه 600 جرام. رح اخذ كمان علبة منها مع الشاي، كتير طيبة صبايا. البراد صبايا هون منزلين المايونيز اللي بيجي XXL، هذا المايونيز vegan، وسعره يورو و79 سنت. طبعا في منه انواع، في هذا الكلاسيك، هذا بيجي ساده، وفي هذا بيجي شوي حد. فأظني بس نوعين في هذا النوع كلاسيك كمان. في عندكم هون الزيتون والجبنة المختلط مع بعضها كمان الإسباني، هذا بيجي سعره يورو 99 سنت. في عندكم هيك شي بحريات، سردين، في هيك الأخطبوط. عندكم هون الأضنة كباب كمان، هذا مكتوب حلال، سعره 5 يورو، كلها نفس الموديل، فيها 560 جرام، في الحد والمو حد. كمان هذا البحريات هدول مختلطة كلهم مع بعض بيجوا. كمان هاد سعره كن هاي الكيكة صبايا كتير طيبة عن جد بتجنن. في عندكم هاي، بس أنا حابة آخذ هاي اللي بالشوكولا، هاي كتير طيبة عن جد، جاي مع العسل والبسكويت، وسعرها 10 يورو. رح اخذ كيس بومس كمان بيورو 49، رح اخذ 2. في عندكم هاي البيتزا كمان كتير طيبة، هاي vegan، بتجي بس بالخضار، يعني مثل ما شايفينها هيك فطر وبندورة وفليفلة وهيك شي. وطبعا هذا الأخضر بيجي سبانخ. جاي سعرها يورو 79 سنت بس. طبعا هي جاي قطعة واحدة فيها بس. عندكم من الأسبوع الماضي منزلين البوشار، طبعا هذا البوشار الحلو، وفي عندكم هذا المالح، فيها 3 أكياس. طبعا بتحطيها بالميكروويف. رح اخذ كمان علبة لأنه بتجي بيورو 29 سنت. وأخذت من هاي التمر والجوز وحدة كمان. من أنواع الخيار اللي بيجي شوي حلو، هاد خاص للبرجر، كمان كانوا منزلينه من الأسبوع الماضي. وفي هذا النوع كمان، هذا الطويل، وسعرها يورو 49 سنت. وكمان كانوا منزلين خبز البرجر هون، مو مكتوب عليه vegan، بس بمحل السمون وهيك شغلات بالليدل، يعني بالطرف الثاني مكتوب في vegan كمان، فيك تاخذيه من كمان بالبرادات. صبايا نازل سمك السردين الدورادة، بينزل مع اليوناني، مع المنتجات اليونانية، بس هاي السردين بينزل مع المنتجات الإسبانية. هاي فيها كيلو، الكيلو سعره 4 يورو 79 سنت. وعندكم هيك شي بحريات سعرهم 4 يورو. في هيك كمان ريدس 10 يورو، هاد كمان بيجي مع المنتجات الإسبانية يعني. كمان عندكم صبايا نازل السشوار، هذا السشوار الماركة هاي بتجنن، كنتون، هاي سعرها من تقريبا 50 يورو نازل ل 28 يورو، من 50 يورو بيجي 2200 واط، وأنا كمان أخذ منها بتجنن. في منه هذا المشط كمان، هذا لتنشيف الشعر أو كمان للسشوار مثل الليس يعني، بس مشط كمان من 60 يورو نازل ل 30 يورو، يعني عليه 50%. وعندكم هون الفير كمان، هاد كمان سعره من 45 يورو نازل ل 28 يورو، كمان عليه 38%. نازل عندكم هيك علب للمحارم، طبعا اي قطعة ب5 يورو. وفي عندكم هاي للمحارم التواليت، وفي عندكم هيك مسكات للبشاكير، وفي عندكم هيك كمان فرشايات. هاي هون اي قطعة من 7 يورو نازل ل 4 يورو و49 سنت. عندكم هاي الخزانة كمان، هاي فيك تحطيها جنب الغسالة او بشي زاوية، وسعرها ب30، سعرها 30 يورو. كمان عندكم هيك موديلات ازهار، هدول بيضووا يعني، فيك تحطيهم بالمزهرية او جاي مع المزهرية كمان، فما بعرف ايه مع المزهرية كاملة هاي بتجي وسعرها. فهون هنين شوفوا هدول صبايا، في منهم الزهري الفاتح الموف بالابيض، هدول مع المزهرية جاي سعرها 10 يورو. كمان عندكم هون ترابيزتين للحديقة، هيك بيجي موديلها، او للبلكون نازل، او فيك تحطي عليها شي زريعة، شي مسند هيك يعني. وفي منه هيك كمان للزريعة، وفي هيك مثل الترابيزات. هي سعرها 13 يورو نازل ل 7 يورو 99 سنت. عندكم هون فازات صغيرة اثنين سعرهم 3 يورو 99 سنت. كمان هون صبايا الكرز صاير ال100 غرام ب49 سنت، والكيلو بيجي ب4 يورو و90 سنت. فرح اخد شوي منهم، تقريبا شي كيلو او هيك شي. فتقريبا اخدت كيلو. وعندكم هون علبة الفريز سعرها 2 يورو 39 سنت. عندكم هاي الدراء، هذا بيجي العلبة بيورو 99. إذا تاخدي علبتين على ليدل بلوس كل علبة بتاخديها بيورو 79 سنت. فرح اخد علبة تكون هيك حمرا. وهون الفليفلة الحمراء هاي صايرة الكيس بيورو 39 سنت. كمان رح اخد كيس. عندكم الخس، هذا الخس الوحدة ب59 سنت كمان. والبندورة طبعا بالصيف كتير بتنزل سعرها. طبعا هلا يمكن صاير غالي كمان. امبارح اول امبارح كان ب99 سنت الكيلو، هلا بيورو 29 سنت. وعندكم هاي البندورة الصفراء هاي بتجي بيورو و49 سنت، وهاي الصغيرة ب2 يورو و9 سنت. مو مخليين شي. شوفوا هدول الفليفلة كمان، هاي بتجي تقريبا فيها 200 جرام، سعرها يورو و29 سنت، نازل سعرها يعني. في هدول الفليفلات الخضراء كمان كتير طيبة، هدول بيورو و19 سنت. ونازل هذا اللي مثل التركي، هذا بيورو و49 سنت كمان. كون هذا الدراء اللي بيجي مثل الكعك هيك يعني، هذا بيجي حلو كتير طيب، بيورو 99 سنت. وفي عندكم الجبس الصغير الكبير كمان التركي، هذا الكيلو بيورو و49 سنت كمان. طبعا حسب كل وحدة قديش بتجي. هذا الدراء الكبير، هذا بيشبه الدراء السوري، هذا كمان العلبة ب2 يورو 19 سنت، كمان رح اخذ علبة. وفي عندكم هاد كمان، هذا كمان ب2 يورو 69 سنت. رح اخذ كيس ليمون بيورو و49 سنت. صبايا وصلت معكم لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. لا تنسوني بال like واشتراك وتعليق حلو مثلكم. هيك كانت مشترياتي. اخذت هدول علبتين من البحريات، هدول الاولاد كثير يحبوهم، وفواكه وكرز، وكمان اخذت من هاي، اخذت هاي الكيكة والبوشار والمي.